بسيط. نصيب ده بيعمل عمايل في الناس. هلو اي لاف يو. كنت بقول شكست هيوا ان انت حبيبي فيك الخير يعني انا مثلا ما كنتش متصور ان هقابل حضرتك. نصيب ما خدنا ايه تاني؟ عاشق مشتاق محتاج. انت سعيد؟ انا سعيد. هحتف للمية. سعيد اهو. مبقاش لوحدك؟ فتشني يا باشا فتشني. لوحدي لا، انا عمري ما بكون لوحدي. فضل ايدي كلب شني. ما انا قلت لك انا بحلم على طول. يلا انا عايزك تدشني.